فطوركم ومرحبا بكم. L'invitée تاعنا تاع اليوم جاتنا مع راجلها، يا درا صفوان زعما يقدر يجريها شوية اليوم في السير. انا الناس حسدوني فيه. شكون هذا اللي حسدك فيه يا كريمة الصغيرة؟ شكون يداويها قلبي قطعوه بمواس بكبيده، شكون يداويها؟ Ok, on va vous fermez juste la porte هذيك اللي مليحة باش نبداو. Parce que لا non, parce que déjà on est un peu en retard, en plus les spectacles تاعهم دوك يبداو، donc يخرجوا لك les animaux مليح. صفوان قالها نعلقوك وجبد لها حكاية les animaux، بدات تخاف المخلوقه. واش طلعوني؟ محبيله، c'est sécurisé. Impossible. C'est sécurisé. Impossible. Donc نعلموا المشاهدين الكرام انه كاين عندنا une panne technique، ما كاينش l'éclairage في le cirque هذا، تما اضطرينا باش نشعلوا le groupe. Donc c'est pour cela كاين بعض التشويشات هذوما هاد le son هذا. Donc اطيب الله اوقاتكم بكل خير مشاهدينا الافاضل، ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامج التحدي مع صفوان. L'invitée تاعي تاع نهار اليوم فنانة كبيرة ولكن اسمها صغير، كريمة الصغيرة ولكن هي كبيرة، صاحبة القلب الكبير وسمات لقبة روحها كريمة الصغيرة. Donc كريمة الصغيرة مرحبا بك وشكرا على تلبية الدعوة وكي معنا في السيرك aujourd'hui. Alors premièrement مساء الخير عليكم و merci pour l'invitation. راني فرحانة راني في وسطكم وراني في هذا الجو هذايا. T'as jamais essayé هذا الجو هذا. Oui exactement, ça m'a étonnée une émission هكذا في السيرك. يعني حتى المشاهد الكريم كي قلت يعني كريمة الصغيرة كاين يستنى وحدة في la poussette هكذا، كاين يستنى وحده في la poussette هكذا يا صغيرة، معاك شاف كريمة الكبيرة. ما تخافش ال public يعرف كريمة صغيرة. معليش نتكلموا donc على قلت لك bon revenons برك، c'était pour faire la différence entre les deux كريمة، parce qu'il y avait كريمة اسنزها اللي نحيوها اليوم لا راهي تشوف فينا، وانا كنت غير كيما خرجت، donc الناس باش يفرقوا بين كريمة وكريمه. Au lieu de faire شابه كريمة، on a préféré كريمة صغيرة vu que j'avais 17 ans à l'époque. السيدة كريمة تغيبت على الساحة الفنية. Bon, تغيبت على الساحة الفنية c'est vrai pendant un moment، ماشي الساحة الفنية une longue durée، mais ماشي الساحة الفنية complètement، mais ça fait 2 ans راني الحمد لله في نشاط، يعني عملت un live، عملت deux singles مع سلمى عنقر، عملت un single راهو خلاص راهو واجد، راح ينطلقوا le clip تاعو، وان شاء الله الجديد راهو جاي. يعني اعطيني تاريخ كان راسخ في ذهنك في مشوار الفن. يا صفوان يا صفوان يا صفوان يا صفوان سمحي لي بالك يا صفوان، سمحي لي بالك يا صفوان، شوفي شوفي يا صفوان يا صفوان يا صفوان يا صفوان ما كاين والو، شنو يا صفوان؟ دقيقة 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 صح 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 يا صفوان يا صفوان منا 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 يا صفوان منا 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 يا صفوان منا منا تفضل تفضل ولا صيام ولا قطع روحي منا سيدة. لا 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 سيدة. C'est quoi ça? C'est quoi ça? On est en tournage. Parfumé jusqu'aux pieds, bijoux en top, non, c'est pas grave. T'as mis les chaussures croco mais sans chaussettes, hein. Ça c'est grave. واش ندير؟ يا صفوان يا صفوان منا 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 يا صفوان منا منا. واش ندير عشقك الشواني؟ وشنو هذا وشنو؟ Fermez la porte, fermez la porte. اسمع ça va continuer comme ça، ça va. شنو هذا وشنو هذا؟ اغلق الباب، كنا احنا اغلقنا الباب ملي دخلت من هنايا. يا صفوان ما تعملش خبشتيني كاع. اسمع كيفاش نديرو؟ سيدة كريمة خبشتني كاع. انا وراسي. On sort ولا c'est bon؟ C'est bon. بصح c'est quoi ça؟ C'est quoi؟ تعرفي l'animal هذا وشنو؟ Non. شفتيه déjà؟ Non. ما تلاقيتيش به في العراس؟ Non. Jamais تلاقيتي به؟ Oui. نخرجوا. Monsieur, monsieur, est-ce qu'on peut terminer? On peut terminer maintenant, calmement. Maintenant c'est paisible. C'est calme ici maintenant, خلاص. هباك خبشتيني انا هربت منه وخرجتي لي انت منه. شديتك منه ما خبشتكش. اسمعي نخرجوا. دقيقة ريحي reposez، نجيب لك الماء شربيه. ما كاش ما كاش. ريحي ريحي ماسك خلاص خلاص. ريحي خلاص. ريحي ريحي اختي. يا صفوان خفت يا خو. والله غير خفت قسما بالله. خلاص ريحي، اعطينا تشرب الماء، اعطينا تشرب الماء. اعطينا تشرب الماء، ريحي اختي. بصح واش حنكملوا هنايا؟ الحالة ماشي مامنه. قلت لك حنا les jeux مامنين parce que نلعبوا، قلت لك نلعبوا فقره تاع les jeux. كان لو كان ندخل تلعبي في les jeux كان كنتي في العلالي ما يتوشكش كامل. يعطيك الصحه، عباك راني نرعش على بالك. على هكذا بنحي صباط، انا لازم على بالكم نحي صباط. علاش؟ كيفاش راح نبقى نجري؟ خلاص ما كاين خلاص، تتغيني غير دوك تشربي تكالمي روحك. خفت صفوان. عباك شحال يوزن هذا؟ يلحق هذا لاراس تاعو الكبير يلحق 1600 كيلوغرام. صفوان خفت ولا غير خفت على بالك، قسما بالله ماني قادرة والله. يا صفوان شوف واش خارج، اقسم بالله شوف واش خارج. سي او دخل هذاك وخارج. جيتك حكمتك caméra cachée. Caméra cachée. وهذاك l'animal شوفي منا، شوفي منا، وهذاك l'animal bon حكمناك في caméra cachée وهذاك l'animal. كريمة غادتنا بزاف بزاف مسكينه، ومن الخلعة السفلى راح لها وما قدرتش même pas تهدر. كي دير لي هكذا يا صفوان؟ ما كاين والو خلاص، caméra cachée خلاص، قلت لك caméra cachée. وهذاك l'animal اللي dressé، هذاك l'animal يدير le circuit تاعو 3 tours 4 tours. اللي خايفكش ما يزيد ما يخرج. كاين والله غير خلاص ما كاين والو. واحد دوري دوري c'est bon. كينغ كونغ. واش مازال la suite؟ عطيني la suite. هي محرز يعطيك الصحة. السيد محرز بالمناسبة اللي هو استنى قول لي برك، قول لي برك، قول لي برك ولا شنو خارج برك. خلاص والله باش نحي الصباط. لا باش نحي الصباط هذا. خلاص ما تنحي والو، c'est une caméra cachée وهذا كينغ كونغ اصطناعي مع السيد لابس. يا زوال عليك يا زوال. قول لي صح وحاجه ما تزيد تخرج. خارجه عفسه والله ما خارجه والو. اي خارجه تجيك منها بالك خلاص خلاص خارجه مازال يزيد يخرج. قولوا لي برك والله اخر حاجة خارجه. نحي الصباط برك. ما تنحيش والله ما تنحي خلاص، c'est une caméra cachée والله ما تخرج عفسه خلاص. حلف حلف خلاص ريحي هكذا وهضر. خفت ولا كي تجيك منها ولا تجيك من فوق. خفت والله غير خفت قسما بالله. Bon احكي لي. واش نحكي لك؟ شنو قاعد نحكي لك؟ خلاص يا صفوان انا c'est juste parce que نحبوك ونعزوك. انا لك caméra cachée وهذاك l'animal il est dressé. كريمة والله غير غادتنا بزاف مسكينه، ومن الخلعة السفلى راح لها وما قدرتش même pas تهدر. المهم قلت لك صفوان ماشي تاع 10، en tout cas حنا نقولوا لك صحة رمضانك. C'est bon واش غير المشاهد الكريم اللي يشوفك في شهر رمضان على قناة كل الجزائريين. انا خايفة كي كنت نهضر حاجة تخرج مورايا. ما كان والو، ما كاش باش نهضر à l'aise. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وكل عام والأمة الجزائرية بخير إن شاء الله، والأمة الإسلامية بخير. ونقول لكم يعطيكم الصحة. راني نرعش. استغفر الله يا ربي، استغفر الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Merci beaucoup، كثر خيركم. واش رايك في le bison خرج؟ أنا قاعد هذاك bon عمري ما نعرفش شنو، franchement je connais pas ce que c'est. C'est un bison هذا. Je connais pas, c'est la première fois, mais كي نقول لك يبان domestique عاقل، يبان عاقل. يبان عاقل، لو كان ما كاش مولاه تشوفوا شنو العاقل. Donc مشاهدينا الكرام نقول لكم صحة فطوركم، يعطيكم الصحة كي تبعتونا ودرتوا فينا ثقة. Donc ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو غدا بحول الله مع ضحية أخرى. واش تقولي الضحية تاعنا غدا؟ واش تقولي لنا؟ ربي معاك. ربي معاك، ربي معاك، ربي معاك. يعطيكم الصحة. Merci merci على الخلايع، merci beaucoup.